كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى يا ربي تكونوا في تمام الصحة والعافيه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. قبل ما نبداو la vidéo بغيت نعلمكم البنات، وبغيت نعلم خاصة ناس مدينة بركان، ان شاء الله سقلي اكسبو للمرة الاولى او النسخة الاولى ديالو غادي تكون في مدينة بركان، في قاعة الافراح ديال الرابحي، قاعة الافراح ديال الرابحي، نهار 7 و8 و9 و10 غادي يكون ان شاء الله في هاد les dates ديال شهر نوفمبر. وغادي نكون معكم حتى انا البنات لاول مرة غادي نبدل المدينه، موالفه كندير هنا في مدينة وجده كنشارك معاهم، وهاد المرة غادي ان شاء الله نشارك في مدينة بركان. كنتمنى ان ناس بركان يجيو يشرفونا في قاعة الرابحي اللي كاينه حدا كارفور. غادي ان شاء الله يكونوا بزاف ديال العارضين، بزاف ديال المنتوجات اللي في المستوى. كما كتعرفوا سقلي اكسبو دائما كيجيب لنا شي حاجة اللي زوينة، يعني كيجيو الناس ديال جميع المدن المغربية. كنتمنى انكم تجيو تشرفونا، ترحبوا بيا حتى انا، لانني غادي نكون متواجدة معكم ان شاء الله. وكنتمنى بناس بركان وكذلك المتتبعات ديالي اللي كيتابعوني بمدينة بركان انهم يجيو يشرفونا في قاعة الرابحة. البنات راها كاينه حدا كارفور بالضبط، راها قريبه لكارفور. غادي ان شاء الله نكون معكم، كنتمنى انني نتلاقى بكم حتى نتوما نهار 7 8 و9 و10 نوفمبر. فمرحبا بكم والف مرحبا. ودابا غادي نكملوا la vidéo ديالنا. هنا البنات قبل ما نبدا معكم في الاواني بغيت نشارك معكم هاد la couette. هذا البنات ديال ريشبوند، هذه الماركة ديال ريشبوند، قطن 100%، زوينة ثقيلة، خاصة يعني بالولاد، يعني style ديال الولاد. كاينه غير وحده البنات، بغيت نشاركها معكم باش اللي بغاتها تواصل معايا على الواتساب كما العادة. اللي بغات شي حاجة كتواصل معايا على الواتساب، كنخلي لكم الرقم ديالي بطبيعة الحال، وخليت لكم حتى انستغرام البنات، عندي la page انستغرام كنحط فيها دائما الجديد. كما كتعرفوا ما كنحطش كل نهار الفيديوهات على اليوتيوب، ولكن راني كنكون في حاضره في الانستغرام. المهم البنات كما كتشوفوا هذه هي ال couette اللي بغيت نشاركها معكم، كاينه غير وحده للاسف البنات. وكما كتشوفوا زوينة هكذا للوليدات، هكذا اللي عندها شي وليد بغات له هاد la couette مرحبا بها البنات. راه الثمن زوين اللي فيه، normalement كان 400 درهم ورجع ب 300 درهم البنات. la couette راها ثقيلة، وكما قلت لكم la marque ديال ريشبوند وقطن 100%. هانتوما البنات هنايا كنت كنصاوب الوساده باش تشوفوا الشكل ديالها. بالنسبة ليا راني كنصيفط لجميع المدن المغربية عفوا، وراني كنصيفط حتى للخارج. هكذا الناس اللي بغات تتواصل معايا راني كنخلي لكم الرقم ديالي. هانتوما البنات هذا هو الشكل ديال هاد ال couette، صراحة كتجي زوينة. وكما قلت لكم البنات راه la bonne qualité، ثقيلة، الثوب ديالها زوين ديال القطن وزوينه هكذا للوليدات. اللي بغاتها مرحبا بها. هانتوما هنايا كنت كنوريكم la marque، هانتوما ريشبوند، وانتم عارفين ان هاد الماركة راه معروفة. المهم اللي بغات هاد ال couette تدخل عندي الواتساب مرحبا بها، راه كاينه غير هاد الوحدة، الثمن ديالها 300 درهم. وهنا غادي نبدا معكم باول article اللي كان عليه بزاف ديال demandes، هو هاد ال pack ديال الحمام. هذا البنات ما كانش متوفر، كان rupture de stock، كان فيه غير الكحل، normalement راه كاين حتى الكحل ديالو. هانتوما البنات كيجي بربعه ديال القطع. هانتوما البنات كاينه القطعة ديال الصابونه، وكاين القطعة ديال فرشه الاسنان والمعجون، وكاينه القطعة حتى ديال savon liquide. صراحة هاد le pack زوين وكان عليه بزاف ديال الطلب. بالنسبة للثمن، الثمن ديالو كما العادة 120 درهم. وهنا البنات غادي نشارك معكم هاد الفراشات البنات اللي زوينين بزاف، كيجيو زوينين في الديكور، وخصوصا انهم جاو بديع. هانتوما البنات كاينه هادي دايرة 20 درهم، وكاينه هادي متوسطه، وخا متوسطه راها كبيرة دايرة 30 درهم، وكاينه هادي الكبيرة كاع دايرة 40 درهم. صراحة فيهم ثمن زوين كما كتشوفوا. هانتوما شوفوا شحال زوينين، كديروهم في les meubles ديالكم ولا في غرف النوم او حتى في les salons. صراحة كيجيو زوينين la décoration ديالهم، وخصوصا انهم جاو بثمن اللي هو مناسب جدا. هانتوما البنات شوفوا لي شحال جاو زوينين. انا هنايا غير كنمثل لكم وصافي. وكاين هذا الديكور اللي الثمن ديالو 190 درهم. هذا البنات الديكور الحجم ديالو كبير، فيه هاد العصافير اللي كتشوفوا، وفيه البيض وال doré وشوية ديال الاسود من التحت. ومن الجديد البنات شوفوا لي البنات هاد les mugs شحال زوينين، صراحة انا عجبوني بزاف. شوفوا البنات رائعين هادو البنات، راه بورسولان. هادي راه كتحيد، هادي باش مثلا اذا بغيتو تغسلوا ال mug ديالكم كتحيدوها. غادي نوريكم. ها نتوما البنات حيدتها هكذا، منين تبغيو تغسلوه كتخليو هادي à côté وتغسلوا الفنجان ديالكم. بالنسبة لهاد البابيون راه سيليكون قاصح في الملمس ديالو. وشوفوا لي البنات، شوفوا لي فيهم ثلاثة ديال اللوانات، كاين هاد ال rose وكاين هذا بيج وكاين هذا موف. صراحة كاين حتى واحد بحال هاد la couleur اللي راني لابسه bleu ciel. المهم انا عجبوني هادو قلت نشاركهم معكم. صراحة رائعين. هانتوما فيهم الغطايه وفيهم المعلقة ديالهم. بالنسبة للثمن دايرين 45 درهم، 45 درهم الواحد، وراهم كبار البنات. كذلك هذا الشكل اللي حتى هو جا زوين، فيه زوج ديال les couleurs، كاين هكا في الاسود وشوية ديال الابيض وال doré. هذا عنده واحد المعلقة حتى هي اللي كتجي inoxydable ما كتصداش. هانتوما البنات كاين هذا في الكحل وكاين هذا في البيض. نتوما تاخذوا اللي يعجبكم، وحتى هما بنفس الثمن 45 درهم للفنجان. هانتوما البنات هادو تقدروا تستعملوهم من غير فنجان، تستعملوهم حتى سكريه. وكاين كذلك هكا هادو كيتسدوا البنات. هانتوما راهم كبار تبارك الله، كيتسدوا هانتوما. وبالنسبة لهادو حتى هما فيهم جوج ديال اللوان، كاين الكحل والبيض، وانتم تاخذوا اللي عجبكم. هانتوما البنات هادو هما الاشكال اللي كاينين. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، تواصل معايا على الواتساب. جديدة البنات هما هاد الكيسان اللي كيجيو بالمعالق وحتى بالفراشط. هانتوما البنات هادو توفروا في الاسود، الناس اللي كيعجبها الاسود. هانتوما كاينه في المعلقة 6 ديال المعالق في الكاس، وكاين الفراشط وحتى هما كيجيو 6 في الكاس. هانتوما كاين هاد اللون اللي كيجي في الاسود والذهبي، فيهم هاد les strass كما كتشوفوا، كيجيو الصراحة زوينين رائعين. انا بعدا عجبوني بزاف. هانتوما البنات اللي كيعجبها الاسود راه توفر فيهم المعالق والفراشط. بالنسبة للثمن ديالهم 65 درهم البنات la pièce. كاين كما قلت لكم المعالق، كاس فيه 6 ديال المعالق، او اذا بغيتو كاس فيه 6 ديال الفراشط. كاين هاد اللون اللي شاركته معكم، وكاين حتى في ال blanc cassé ديالو. شوفوا شحال زوين رائع، هذا رائع البنات، هماوي. صراحة انا عجبني بزاف. واحد ينسيك في الاخر. هانتوما البنات حتى هو فيه المعلقة وفيه حتى الفرشيطه، غير ما صورتش معكم الفرشات ديالو. هانتوما. شوفوا البنات شحال زوين، حتى هو جاي بنفس ال détail اللي في الاسود، وانتم تختاروا اللي بغيتو. بغيتو هكذا تخالفوا ديروا زعما مثلا الابيض مع الاسود، sinon تاخذوا زوج من الحاجة، مثلا كاس بالمعالق وكاس بالفراشط. شاركت معكم هذا الشكل، غادي نشارك معكم اشكالات اخرى. وكاين البنات حتى هذا الشكل حتى هو زوين. هانتوما شوفوا لي الفرشيطه ديالو كيفاش دايرة. بالنسبة لهاد les fourchettes او هاد المعالق بصفة عامة راهم inoxydables، ما كيتصداوش، ما تخافوش منهم. هانتوما شوفوا لي الكاس حتى هو زوين، هذا كاس ديال الفراشط وهذا كاس ديال المعالق، حتى هو بنفس الثمن 65 درهم البنات. شوفوا شحال زوينين رائعين. وكاين حتى هادو اللي déjà شاركتهم معكم، حتى هادو كان عليهم اقبال كبير. هادو كيجيو في البيض وال doré. هانتوما هادو مبقاليش الصراحة بهم كمية كثيرة. هادو دايرين، هذا داير 65 درهم وهذا داير 50 درهم. هذا عنده المعلقة قصيرة. هانتوما كاين هادو تستعملوهم بحال مثلا غير القهوة، وهادو تقدروا تستعملوهم حتى الكيكه، يعني تاكلوا بهم الكيكه ديالكم او la tarte. هانتوما زوينين في الصراحة. هذا 50 درهم وهذا 65. وكاين هذا اللي بحالو بحال la boîte كلينكس ديال بابلز. هانتوما البنات هذا جا فيه حتى هو المعلقة، حتى هذا زوين رائع ظريف. هانتوما نوريكم la boîte كلينكس. هانتوما البنات اللي عندها la boîte كلينكس بحال هكذا تاخذ هاد المعالق باش يجي هذاك الشيء assorti في الطبيله ديالها. هانتوما بالنسبة لهذا داير 60 درهم، هذا ديال المعلقات. وحتى اللي بغات la boîte كلينكس راه مازال متوفرة البنات، مرحبا بكم. قلت لكم البنات حتى هادو ديال العصير. هانتوما البنات كاين هذا كيجي ب la paille ديالو وهادي بامبو، وكاين هذا حتى هو ديال العصير، وتقدروا تستعملوه حتى القهوة، تحيدوا هذا يعني تحيدوا له غير هكا وتستعملوه القهوة ديالكم. كاين جوج قياسات، هانتوما كاين هكا وكاين هذا الشكل. صراحة ما بقيتش عاقلة على الاثمنه، اللي دخلت عندي كانت باغياهم دخلت عندي للخاص نجاوبها في الواتساب ان شاء الله. وهنا البنات جبت لكم هاد la planche، هذه اللي كنت شاركتها معكم المرة اللي فاتت. هادو كانوا بالاسود، هانتوما توفروا في الابيض، صراحة واعرين يعني، لا بالنسبة للاسود ولا بالنسبة للابيض. هانتوما البنات شوفوا شحال كيجيو زوينين، عجبوني بزاف. كديروا فيهم داكشي اللي تفطروا به، ولا في ال goûter تستعملوهم ال goûter، ديروا فيهم الزيتون، مكسرات، confiture، زبدة. المهم صراحة زوينين بزاف. هانتوما شوفوا هذه دايرة 130 درهم، بحالها بحال اللي في الاسود، حيت كاينين البنات اللي هكا بحال هكا وهما في الاسود جايين مرخمين، وهادو يعني bonne qualité. هانتوما البنات يعني شي حاجة qualité. لو كان زعما كنتو معايا غادي تعرفوا على من راني نهضر. هانتوما بالنسبة لهادو البنات هادو اخر قطع اللي بقاو لي، كاين 4 ديال القطع هما اللي بقاو لي، اللي بغاتهم عفوا مرحبا بها. بالنسبة للقطعه 35 درهم. هانتوما البنات هادو صراحة كان عليهم اقبال كبير، لان فعلا البنات زوينين. هاد la brillance ما كتبدلش بلا ما تحتاجوا انكم تدهنوهم بالزيت. وشوف اللي بغاتهم مرحبا بها. وحتى بالنسبة لهادو ديال الملحة والابزار، هادو اخر وحدين بقاو لي. كاين زوج البنات، وحده ديروا فيها الملحة وحده ديروا فيها الابزار. بالنسبة للثمن 85 درهم للقطعه، والخشب ديالهم زوين بزاف. هادو la taille moyenne يعني كبار ماشي صغار، حيت كاين اللي قل منهم. هانتوما البنات كاين البنات هاد البلاطو هذا، سواء كتستعملوه للمبخره او les parfums ديالكم في بيت النعاس، او حتى الحلويات البنات يهز لكم. هانتوما زوين في الشكل ديالو. بالنسبة للثمن 50 درهم. كاينه البنات هاد الرشاشه ديال الزيت، سواء ديروا فيها زيت العود او الزيت العادية. كترشوا بها المقله ديالكم وحتى ال air fryer. بالنسبة لهاد الترموسات البنات راه عاودوا توفروا، هادو كانوا واحد الوقيته ما بقاوش وكانوا باغيينهم بعض السيدات. ها هما البنات اللي بغاتهم مرحبا بها بنفس الثمن، جوج ديال ترموس ب 140 درهم. وانتم شوفوا الشكل ديالهم زوين، كنت كنشاركهم معكم من الداخل تشوفوهم حتى من الداخل كيفاش دايرين. وانتم البنات الا عجبوكم مرحبا بكم، الثمن ديالهم 140 درهم بزوج بيهم. كاين البنات هاد البلاطو ديالهم، هذا الحجم الكبير حيت كاين فيه les tailles لي صغار. هذا داير 60 درهم البنات، بقى لي يمكن به غير واحد البياسه ولا زوج، ما بقاليش بزاف. هانتوما هذا تستعملوه الكيسان ديال الماء ولا ديال العصير ولا براد وربعه ديال الكيسان ولا 5 ديال الكيسان، المهم متعدد الاستعمال، تقدروا تستعملوه حتى للحلوه. البنات حتى هاد الكيسان هادو كيقولوا لهم كيسان ديال زمان. هانتوما البنات جاو بهاد السفيفه اللي جات في ال doré، وهنايا كتجي سفيفه رقيقه. هانتوما البنات ال paquet كتجي فيها 12 الكاس، الثمن ديالهم 140 درهم. هانتوما هما شاكرين راسهم صراحة، زوينين في الحطه ديالهم. رافقتهم لكم مع هاد البراد، حتى هو البنات صدق زوين، شهادة ديال واحد المتتبعه ديالي من هنا كنقول لها تحية ليك اختي لطيفة. هذا خداته من عندي وعاود بغات واحد اخر، قالت لك صدق لها مزيان. هانتوما البنات الداخل كيجي هكذا inox، كتغسلوه عادي وكتنشفوه باش يبقى لكم مزيان. بالنسبة للتجمر راها جمراتو، قالت لي كاع ما ضاعش، يعني صدق زوين. وحتى بالنسبة la taille ديالو راها الحجم الكبير، يعني la taille الكبيرة داير 170 درهم. كاين حتى la taille moyenne داير 150 درهم، و la taille الصغيرة هكذا ديال البراد مسوس داير 130 درهم. هانتوما البنات صراحة جاو حطه زوينة. بالنسبة لهاد الصينية اللي غادي تسولني على الصينية، هذه ما كايناش البنات باش تكونوا عارفين. اللي كاين الكيسان والبرارد. البرارد راه كاين فيهم حتى les tailles، هذا الحجم الكبير الثمن ديالو 170 درهم، والكيسان الثمن ديالهم 140 درهم 12 الكاس. مرحبا والف مرحبا. راني كندير التوصيل لجميع المدن المغربية، وحتى بالنسبة للخارج كنصيفط البلدان الخارجية مثل فرنسا، اسبانيا، بلجيكا الى اخره. وهنا بالنسبة للطبيصلات مازال البنات كاينين هادو، البنات كيجيو 3 pièces من الصغير للكبير. هانتوما هذه la taille moyenne، وكاين la taille الكبيرة، هادو حتى هما زوينين كان عليهم اقبال كبير. هانتوما بالنسبة la taille الصغيرة 40 درهم، المتوسطة 70، والكبيرة كاع 80 درهم. وكاين هادو حتى هما زوينين بزاف. هانتوما البنات هادو راه كبار، يعني بالنسبة لهادو غير الطبسي الصغير راه كبير، فما بالكم يعني ال moyen وحتى الكبير. بالنسبة للكبير ما بقاش البنات فيه غير la taille الصغيرة وال moyenne، وغير هادو راهم كافيين، يعني هكا ديروا فيهم داكشي اللي بغيتو. هانتوما هذا داير 70 درهم وهذا داير 80 درهم، وزوينين ما شاء الله. وكاينه البنات حتى هاد الطبيصلات اللي حتى هما كانوا عجبوكم، هادو جايين طوال، بقى فيهم غير la taille المتوسطة والكبيرة. بالنسبة للاثمنه 50 و60 درهم. وكاينه البنات حتى هاد les louches او الادوات ديال المطبخ، كاين هذا المغرف، كاين الصفا، كاين اللي كتهزوا بها البيض. المهم هانتوما كاين 5 ديال القطع. بالنسبة لل qualité ديالهم زوينة، stainless steel، ما كيتبدل لهمش اللون، يعني كيبقاو هكذا. وبالنسبة للثمن ديال القطعة 18 درهم. بغيت نقول لكم البنات سمحوا لي بزاف غبرت عليكم، يعني normalement نحط لكم على الاقل فيديو في السيمانة، هاد المرة غبرت واحد شوية. المهم عندي هكذا شوية ديال الاشغال. بالنسبة للبنات الجديد كاين، يعني حاولت نصور بعدا. هذا الفيديو. بعدا نحط لكم شي حاجات اللي مازال ما شفتوها، بحال هذوك les mugs، بحال دوك المعالق. المهم كاين شي حاجات اللي جديدة. قلت بعدا نحط لكم هذا الفيديو، المرة الجاية ان شاء الله كاين الجديد. استناونا البنات، ندير لكم شوية ديال التشويق. ما تنساوش تدعمونا البنات ب les likes ديالكم، تعاليق كما العادة. شكرا لكم على الدعم والتشجيع، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. خليتكم في راحة الله، بسلامه.